تعرفوا علاش انا ما نحبش محركات ال GDI؟ مش لاني ما نحبش السيارات الحديثة والمحركات الحديثة، لا، مشكلتي في بومبة ال GDI. شوفه. تصدق تؤمنوا بالله ان هذا زيت؟ ترى ورينا الزيت كيف يا شربين. بنزين، بنزين صافي يا بابا. هذا الزيت ها، طبعا هذه قاعد ينزل اللي هي بومبة ال GDI نفسها، هي البومبة مضروبة، تسرب من لوطة. هذه هنا لما تبدا فيه مشكلة في بومبه ال GDI، شفتوا البنزين، الزيت كيف بدا؟ زيت وبنزينه، يعني دق في المليان للبنزيني باش يبدا يزغرط. فهذا علاش انا نتضايق من محركات ال GDI وما نشكرش فيهم بشكل كبير، مع العلم بان نفرضوا علينا، نفرضوا، عارف والله عارف ان نفرضوا وما عندنا ما ندير. وهذا علاش النصيحة على خاطر الشيء هو كل اسبوع يقولك ال level وشم الزيت فيه بنزينة ولا لا. هذه النصيحة، هذا علاش نقول لكم النقطة هذه، بحيث ان كان البومبا فيها تسريب ولا رشاشات فيهم تسريب تبدا مستاقط خير من الزغريطة. نقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.